يلا وين هالسراية؟ محابس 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 تلبية. اما هذا للرزق، هذا للمحبة، هذا للمرض طلقي، هذا ضد الرصاص. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. خال، رايد المحيبس مال الرزق. وصلت. هذا محبس مال الرزق. شقد سعر ابوي؟ هذا مليونين. زين، ليش تبيعه؟ محتاج. محتاج؟ والله يرزقك. خاطرك خاطرك، مليونين. الله يرزقك ان شاء الله ابوي. زين ابوي، ها هذا كبير بيش؟ هذا ايه. مليونين. مليونين؟ زين، هذا شنو شغله؟ هذا ضد الرصاص. ضد الرصاص؟ زين، وين لقيته؟ جيب شهيد. بجيب شهيد لقيته؟ زين ابوي، اريد اجربه هسه، اريد اشتريه بس اريد اجربه، شلون؟ عندك مسدس؟ عندي مسدس. ها، راح البسه، يلا. يعني مستعد هسه ارميك ما تموت؟ يلا ابوي، هذا المسدس. اوف، الله يرحمه، خليه في ايدك الحبس.